حلقه جديده من برنامجكم شباب. مرحبا بكم معنا، وكيف ما ديما غادي نتابعوا مسار تألق شباب فنانين او رياضيين متميزين قدروا يديروا البصمه ديالهم ويشدوا طريق النجاح. هاد السيمانه ضيوفنا كاملين فنانين، غادي نعرفوكم بالجروب الموسيقي ديال الروك التيرناتيف هندر مايندز، ونكتشفوا الكوميديان الصاعد سعد مبروك قدر يثبت موهبته على اضحاك الناس في العديد من المهرجانات والمناسبات، ونتعرفوا على المغنيه ندى أزهري واللي قدرت في وقت قصير تفرض لو ستيل الغنائي ديالها في الساحه، واللي من خلاله قدرت تخلق لها جمهور واسع. شباب موهوب اختاروا يكملوا في المسار الفني، التألق والنجاح هو هدفهم الرئيسي. خليكم معنا وتبعوا حلقه اليوم المشوقه، ما تمشيو فين. حلقة اليوم نبداوها من استوديو ديال الجروب هندر مايندز اللي تأسس سنة 2010. فمن بعد ما جربوا بزاف ديال الاشكال الموسيقيه لقاو الانسبيراسيون ديالهم في الميتال متاثرين بموسيقى الروك، ومن ثم اختاروا روك التيرناتيف ستيل ميوزيكال ديالهم. Salam alaikum, معكم أمين الصانع. J'ai 26 ans, j'ai un master en audit contrôle gestion. بديت في الموسيقى en 2007 en tant que guitariste. Après 2008 كريت la basse، هي باش بديت مع le groupe Hinder Minds. السلام عليكم، محمد 25 ans من كازابلانكا bien sûr. عندي licence d'automatisation industrielle et je fais de la musique depuis un bout de temps. Et je suis le chanteur actuellement des Hinder Minds. Oui, le groupe بدأ en 2009. Le groupe est composé de 6 membres. كاين أنا في la basse، عندي سنة. كاين محمد chanteur. كاين سيمون عبدل guitariste rythmique. كاين طه السحاقي guitariste soliste. وزكريا مسرور كيلعب معنا les instruments marocains, le oud, percussion, tout ce qui est marocain, instruments marocains. وكاين معنا أيوب توش في la batterie. من بعد ما كومبوزاو الاغاني ديالهم وغناو بزاف ديال لي زيفينمون صغار في الرباط وكازا، قرروا باش يشاركوا في لي كومبيتيسيون ناسيونال وحتى انترناسيونال، وغادي يقدروا ينافسوا لي جروب ويحققوا نتائج رائعه. En 2011 بدينا GBOB لا جلوبال باتلز اوف ذا باند، واحد كومبيتيسيون انترناسيونال كانت منظمه على او نيفو د العالم كامل، وكان حنا بقينا فيناليست في الناسيونال، غير ما تاهلناش لا فينال انترناسيونال في ماليزيا. لا بارتي اللي كانت في ماليزيا. ابخي لعبنا في 2011 لعبنا في ترامبلان اون طونك جروب كونديدا في كومبيتيسيون، ربحنا الدوزيام بري. من بعد لعبنا في الكونتيست ديال ماروك كونسير، ربحنا البروميير بري. من بعد لعبنا في موازين دو فوا، بقينا فيناليست دو فوا فهمتي، لا كومبيتيسيون جينيراسيون موازين. من تما on a bouclé beaucoup d'événements. بدينا كنلعبوا في فيستيفال ماروك ايش باراد، لعبنا درنا اون تورني مع الانستيتوت فرونسي طبعا كنديرنا اون كولابوراسيون مع لو اس بولفار. من موراها كنا لعبنا في فيستيفال بولفار ودرنا بزاف ديال لي زيفينمون اللي صغار بحال هكا. Hinder en général, c'est quelqu'un qui est entravé, qui est empêché, qui est coincé. Mais حنايا بالنسبة لنا Hinder Minds, ce sont des vrais tarés quoi. فهمتي؟ Ce sont des gens qui sont fidèles à eux-mêmes, fidèles à ce qu'ils croient وهذا. فهمتي اش بغيت نقول لك؟ Ce qui fait, ce sont des gens qui sont carrément spontanés. فهمتي؟ بنادم كيفاش يعيش حياته وهذا ما على بالوش بزاف د الحوايج اخرى. لونغوجيسترومون ديال الالبوم الخاص بهندر مايندز شكل اكبر عائق لو جروب، حيت ما لقاوش فين يسجلوا بالطريقه اللي ترضيهم. هادشي غيخليهم يفكروا يديروا استوديو باش يقدروا يريبيتيو ويبدعوا اكثر. في الاول كنا دايرين لا برودكسيون ديالنا، كنا كنسجلوا بوحدنا ديك الساعه باش ندفعوا على فيستيفال اي تو. دونك ملي كنبوكليو بزاف ديال لي زيفينمون وداك الشيء درنا واحد لاكاس ديال لو جروب باش نبداو نسجلوا في دي ستوديو بروفيسيونيل. دونك اون شارجي بوكو دو ستوديو فين نسجلوا هادي سجلنا بزاف ديال البلايص داك الشيء اون ايتا جامي ساتيسفي. دونك كنا كنخليو لو برودوي ديما للاستوديو وداك الشيء. قلنا المهم ديك الساعه جاتني ليدا باش نعلموا كيفاش نسجلوا راسنا، كيفاش نديروا الانفستيسمون في الماتيريال ديالنا اي تو. سورتو في الروك سي با فاسيل، لا برودكسيون ديال المزيكا ديال الروك سي با فاسيل. علاش؟ حيت هي جديده اصلا على الناس اللي تيسجلوا فهمتي، باسكو حنا البلاد ماشي الروك صافي با بارتي دو نوت كولتور. حاجه وحده اللي نقدر نقول للميوزيسيان الاخرين، il faut qu'on se serre les coudes vraiment ونتعاونوا مع بعضياتنا pour créer plus d'événements, pour créer plus de trafic côté musical
Et je crois que c'est la seule solution باش نقدروا نمشيو للروك بعيد نتجمعوا كاملين كو سوا الروك ولا الميتال فهمتي ça fait partie de نفس الويف دونك خصنا نكونوا فاهمين مزيان عارفين شنو بغينا. هندر ماينز قرروا حاليا يوقفوا لي زيفينمون ولي كونسير باش يتكونسونطراو على اخراج الالبوم 100% روك وبلمسه مغربيه. لوشيلد هو اللقب الفني ديال الكوميدي الشاب سعد مبروك، السيل ديالو في الضحك اوريجينال وديكالي، وقدرته على المزج بين اللغه الفرنسيه والدارجه خلاته يكون فنان متميز. سعد مبروك 28 سنة من كازابلانكا، كوميديان في ستاند اب والضحك، او سي ريسبونسابل فورماسيون اي كاليتي. هذا الكوتي سيريو ديالي، ولكن ما كنبقاش نكون ديما سيريو. من بعد ما استفد من ستاج ديال ماستر كلاس مهرجان مراكش للضحك من تعطيل اوسكار سيستو وطور قدراته في الكتابه واللعب فوق خشبه المسرح، قدر يدير ستاند اب الخاص به موروكان جاي. لو ستاند اب اللي كندير دابا اللي كيدير لو شيلد كانت نقدروا نقول واحد الصدفه رائعه. لي بارون ديالي والوالده كانوا شافوا لانونس ديال لي ماستر كلاس مراكش دو ريغ 2013. تما كنت عندي كلكو تيكست، يلاه بادي، يلا كنحاول نشوف شويه لا سين، دونك يلا كنخربق شويه هنا شويه هنا. مشيت دوزت لي كاستينغ في ماستر كلاس مراكش دو ريغ مع اوسكار سيستو. جي ايتي بري داك العام، وتما تحلات واحد لا فينيتر جديده، سيكو وليت كنعرف بحق لو ستاند اب. سيكو مي غراس او ماستر كلاس جي ديكوفير ان اوتر موند، دونك ان نوفو سافوار. بديت كنتعلم حوايج جداد، كيفاش نعاودو نكتبوا ان تيكست، كيفاش نبينوا لي مو غيونون في لو تيكست، كيفاش دوز الفكره، كيفاش تضحك فريمون اون طون كارتيست. عاودت ابخي العام اللي موراه مشيت عاوتاني لي ماستر كلاس، كنت ديفلوبيت بوندون ديك لاني في لي ستاج ديال الماستر كلاس بليزيور تكنيك اي كلكو سكيتش. ومن تما نقول من 2014 بديت كندير ستاند اب على حق وطريقه، فهمتي. لي بروميير بارتي ديال دي ستاند اب ديال فنانين كوميديين مشهورين وعندهم جمهور كبير، كانت فرصه غادي تحل سعد باش يعرف براسو مزيان لو بوبليك. الحمد لله j'avais fait les premières parties ديال ايكو ديال جال. J'ai fait d'autres premières parties par exemple ديال des troupes francophones هنا في كازا كوميدي كلوب et compagnie. Les premières parties كيعطيوك جوج ديال الحوايج، كيعرفوك على ناس جداد، ناس كتولي تعرفك باسكو كتسنى هذاك لارتيست، دونك انت كتبان il retient ton texte surtout اللي كنتي خدام عليه مزيان. لا دوزيام دي شوز سي واحد الامتحان بحال داك فرد محروس، كتكون جاي واحد لارتيست واعر من موراك وانت غتجي جوست قبل منه، دونك خصك تخرج كاع داكشي اللي عندك، اي حاجه حافظه خصك تحطها وما كاينش النقل، هذا هو المشكل، فهمتي. Le salaire, c'est comme les règles d'une femme. Ça vient une seule fois par mois, ça dure maximum une semaine, et si ça ne vient pas, t'es dans la merde. جو بونس كون نجحت في فرد المحروس سورتو كان عندي فرد بجوج ديال اللغات، كندير لا كوميدي فرانكو دارجه، دونك كندير مره كندير بروميير بارتي الديال، دونك خصني ندير كلشي فرونسي، مره خصني ندير بروميير بارتي الايكو خصني ندير كلشي بالعربيه، ودي فوا كنميكسيهم بجوج، خلطه رائعه. Et si ça vient pas, t'es dans la merde. Le fait de faire les premières parties واحد لا كونتينيتي ديال الحوايج، كتعلم دير شويه ديال التياتر، كتعلم تمشي فوق الخشبه، و جو بونس لا ميور فيترين ان ارتيست باش يبان للجمهور ويحاول اشاك فوا يكون عنده ان نوفيل اكزرسيس هما لي بروميير بارتي. من بعد ما اكتسب تجربه كبيره في العديد من المهرجانات والسبيكتاكل والستاند اب، سعد مبروك قادر اليوم انه يشق طريق النجاح في ميدان الفن والكوميديا ويحقق شهره واسعه. ونساليو حلقات اليوم مع ندى أزهري، المغنية الشابة والموهوبة، جمهورها تعرف عليها من خلال مواقع التواصل الاجتماعي ويعشق الصوت الرائع ديالها من خلال لي كوفر اللي كتبوستي في يوتيوب. Je m'appelle Nada Azhari, j'ai 23 ans. J'ai un master en finance et je suis auteur-compositeur-interprète. من بعد ما تعرفت عند الجمهور في انترنت، ندى تلقات الدعوة باش تغني في ديزيفينمون ومهرجانات، وزادت خدات الثقة وسجلت أول سينجل ليها بحيث لقى نجاح كبير وتختار باش يشارك في مسابقة موروكو ميوزيك أووردز. J'ai posté la reprise d'Eliloula sur YouTube
Et sincèrement, je m'attendais à avoir 100 vues. 100 vues, je me disais, wow, si j'ai 100 vues, c'est déjà magnifique. Mais heureusement, j'ai eu beaucoup plus. Et j'ai eu un très très bon retour de la part de les gens. Les gens, بزاف الناس ما كانوش عارفيني قاعدة نغني, ils ont beaucoup aimé. J'ai entendu parler de le programme les British Council les organisent. Quand ils jouent des producteurs irlandais pour aider les jeunes talents, ils jouent leurs chansons et tout ça. Et donc c'est ma candidature, après quelques jours après Etolia, et j'ai pu enregistrer deux chansons. Et je l'ai publié sur YouTube. Vraiment ça a beaucoup tourné. Et j'ai été contactée par Radio 2M, ils ont diffusé la chanson. Et déjà pour moi ça, écouter ma chanson sur la radio, c'était waouh, c'était un truc pas imaginable pour moi. Et quelques mois après, j'ai reçu un coup de fil, Galolia, Nada, la chanson d'Yalk, elle a été nominée au Morocco Music Awards. ندى قدرت توصل صوتها الرائع حتى للانترناسيونال فهاد الاغنيه بشراكه مع المنشط والبروديكتور عماد قطبي ولقات صدى واسع في لي راديو وانترنت. Ma collaboration avec Imad Qotbi, il m'avait contacté il y a quelques mois et gagné voilà, je suis en train de faire un album et تنقلب على une voix بحال ديالك pour هاد la chanson spécifiquement. Donc ça fait تلاقينا, il m'a fait entendre داكشي et j'avais beaucoup aimé واخا c'est un peu loin من le style ديالي mais je me suis dit je vais sortir un peu de ma zone de confort pour mieux y revenir. Parce que je savais que l'expérience ça allait me rapporter beaucoup de choses. J'ai pu faire plusieurs passages radio, donc nous le fait un petit peu les interviews et tout ça. Et aussi ça m'a permis de me faire connaître encore un petit peu plus au Maroc et peut-être même à l'international puisque ils visitent plus l'international. Franchement ça s'est très bien passé et on a eu de très bons retours. Et pour mes projets qui arrivent, d'abord je suis en train de travailler sur un single en arabe. Le jeune producteur qui s'appelle Reda Mahrouch et pour moi ça va être l'occasion de plus toucher le public marocain mais tout en gardant le style d'Yali. الموسيقى هي الشغف والموهبه ديال ندى وهي مازال كتشاهد باش تزيد تتالق وتنجح اكثر في الميدان الفني. تابعنا في حلقة اليوم شباب فنانين موهوبين كيسعوا للتألق والتميز، اختاروا الفن وشقوا فيه الطريق. تحقيق النجاح هو هدفهم الرئيسي. ونزيدوا نفكركم إلا بغيتوا تدوزوا معنا في البرنامج كنتوا فنانين أو رياضيين، راسلونا على صفحتنا في الفيسبوك. حلقة اليوم راها سالات، بالسلامة عليكم وما تنساوش بقاو ديما شباب.